حكايتنا النهاردة عن أغنية أم البطل. ابني حبيبي يا نور عيني، بيضربوا بيك المثل، كل الحبايب بتهنيني، طبعا ما أنا أم البطل. تعالوا نشوف الحكاية ايه. بتحكي الفنانة شريفة فاضل عن سبب عودتها للغناء مرة تانية. قالت: فرحت لما انتصرنا في حرب أكتوبر، طلبت من صديقتي الشاعرة نبيلة قنديل تكتب أغنية عن أم البطل المقاتل. قعدت في غرفة ابني الشهيد نص ساعة، وخرجت ومعاها كلمات أغنية أم البطل، وبكيت وأغمى عليا لما سمعت الكلمات. وبعدها طلبت من الملحن علي إسماعيل تلحينها، ورحت للإذاعة وسجلتها. بكت أم البطل وهي تتذكر هذه اللحظات. كلمات الأغنية كانت صعبة عليا، واتأثرت أغمى عليا أكتر من مرة وأنا بغنيها، لدرجة إن فايزة أحمد قالت لي طالما مش قادرة تغنيها بلاش، لكن أصريت وسجلتها في يوم واحد. كنت دايما بغنيها آخر أغنية في الحفلات علشان ما أقدرش أغني بعدها. أصيبت أم البطل بنزيف في الشرايين أثناء غناء الأغنية في أحد الحفلات، وتوقفت فترة عن الغناء، وبعد كده رجعت وغنت مرة تانية.